ما بعرف شو فرق يعني اذا الباب مسكر طيب قدامه. فيني اشوفك كمان. برا يا شو من هاي المهم. صحيح عيونك شي موتة. يلا bye bye. كانه في واي فاي. قولي والله. كانه. هلا بنسوي check، هلا بنصير نلعب انا وياكي check على روسيا. ايه ايه، في مكان حدي مشان اتعرف عليه. Спасибо، привет، я тебя люблю. شو هي ده؟ يعني بحبك بالروسي. ليه انت بتعرف بحبك بالروسي؟ نعم. ليش بتعرف بحبك؟ لانه هنيك اعترفت الاربع روسيات بحبي لهم، بس خنتهم. شو انت اعترافك لحاله هي خيانة. ليش اعترفت؟ عشان اكون صادق ووفي بوعدي. طيب يلا روح اطلق، شو بدك تطلق؟ يلا يلا. المهم يا جماعة شو هاد؟ Okay so عنا سمك هامور متبل على الطريقة القطرية مع أرز مشوي.